بيجي أشخاص كتير خصوصا من السيدات بيكونوا عاوزين يعملوا شفط للدهون في أكتر من منطقة. طيب خلينا واحدة واحدة نفهم الناس ليه ده مش صح. جسم الإنسان بيتكون من 70% منه مية. المية دي بعض الناس تتخيل انها بس في الاوردة والشرايين، ولكن الحقيقة ان هي بتمشي ما بين الخلايا في كل حتة في الجسم، خصوصا في الجلد. وازيدكم من الشعر بيه انها بتكون موجودة بكثرة ما بين الخلايا الدهنية. المية دي وظيفتها بتنقل العناصر المغذية لخلايا الجسم علشان يستفيد منها. احنا بدورنا لما بنعمل عملية شفط مش بس بنسحب الخلايا الدهنية، لا احنا بنسحب معاها كمان كمية من المية. الكمية دي لو عملنا شفط في مساحة واسعة من الجسم ده ممكن ببساطة يتسبب في جفاف. طالما حصل جفاف يبقى هيحصل أنيميا حادة، وطالما حصل أنيميا حادة يبقى عضلة القلب ممكن تتأثر. ده غير ان التعافي ممكن ياخد وقت اطول بكتير. لذلك من المهم جدا اننا لما نقرر نعمل عملية شفط للدهون نقسم الموضوع علشان ندخل بسلام ونخرج بسلام. لو عندكم اي استفسار ابعتولي وهجاوب عليكم في فيديو.